80% على الأقل من الإيرانيين غير قادرين حالياً على توفير الغذاء الكافي مثل الفواكه والخضروات بسبب المشاكل الاقتصادية. تلك المعلومات التي ذكرناها لكم لم تتحدث عنها منظمة لحقوق الإنسان ولا حتى حكومة غربية، بل خرجت من لسان امرأة إيرانية تقبع اليوم خلف القضبان. والأغرب من ذلك أنها كانت يوما ما تعتبر جزءا من نظام طهران. تلك المعلومة هي واحدة من مئات المعلومات التي لا طالما كشفتها امرأة وصفت بالأشجع في إيران، فهي ابنة رئيس سابق وبرلمانية سابقة، وأكلت سجون خامنئي من عمرها الكثير. لقبت بالإصلاحية وهتفت في تظاهرات مهسا آميني. هي فائزة رفسنجاني، ابنة رئيس والسياسية الوحيدة في العائلة فائزة هاشمي رفسنجاني. هي ابنة الرئيس الإيراني الأسبق هاشمي رفسنجاني. رغم شهرتها الواسعة إلا أن المعلومات عنها شحيحة بسبب التضييق الذي تتعرض له. وفق موقع تبناك الإيراني، فقد ولدت فائزة في 7 يناير عام 1963 في مدينة قم الإيرانية. دخلت المعترك السياسي سريعا، فقبل ذلك حصلت على درجة الدكتوراه في حقوق الإنسان من جامعة آزاد الإسلامية الإيرانية، كما تحمل شهادة الماجستير من جامعة برمنغهام، ودرجتي بكالوريوس واحدة في الإدارة والثانية في العلوم السياسية. وقد شغلت منصب أستاذة في جامعة آزاد التي درست فيها. تنتمي رفسنجاني للتيار الإصلاحي في إيران، وقد دخلت مجلس الشورى الإسلامي أو النواب كنائبة عن التيار، وبقيت فيه ل5 دورات متتالية حتى خسرت في الدورة السادسة في المجلس. شغلت فائزة منصب رئيسة الاتحاد الإسلامي للرياضة النسائية من عام 1990، لكن الاتحاد أغلق في النهاية، وألقي باللوم على فائزة بسبب نشاطها السياسي في إغلاقه. في عام 1998 كانت رفسنجاني مع موعد مع الكثير من العقبات، فقد أصدرت أول صحيفة نسائية في إيران تحت اسم صحيفة المرأة، وتولت مهمة رئاسة تحرير القسم السياسي فيها. انتقدت الصحيفة الحجاب ودعمت الحركة النسوية في البلاد، ما أدى لحظرها لفترات متفاوتة بعد أقل من 2 عام من افتتاحها، لكنها فعليا كانت الانطلاقة الأولى ليعرف العالم فائزة كناشطة مدافعة عن حقوق المرأة في بلد لا يعترف بها أبدا. وزادت شهرتها الشعبية بشكل واضح. وفي عام 2009 ظهرت في مقابلة مع إذاعة جمهورية إيران، والتي انتقدت فيها من جديد الحجاب ووضع المرأة، ما أثار حفيظة المؤيدين للنظام في البلاد ضدها وطلبوا بالقبض عليها ومحاكمتها. لكن تصريحات فائزة تزامنت مع انتخابات رئاسية، ما أدى لابتعاد الأضواء عنها. عادت بعد الانتخابات لتشارك في الاحتجاجات التي اندلعت ضد أحمد نجاد، إذ كانت رفسنجاني من مؤيدي المرشح مير حسين موسوي، لتتعرض حينها للاعتقال لمدة قصيرة. ومع خروجها من السجن تكرر اعتقالها عدة مرات لتقضي فترات متفاوتة في السجن طيلة السنوات الماضية. وظهرت بعد ذلك عبر وسائل إعلام أجنبية لتعلن موقفها من حقوق المرأة في بلادها، ما أكسبها شهرة عالمية بعض الشيء. ففي أواخر عام 2020 قالت رفسنجاني أنها تدعم استمرار ترامب برئاسة الولايات المتحدة، كما كشفت سابقا عن دعمها للعقوبات الاقتصادية على النظام الإيراني، وهي التصريحات التي سببت لها الكثير من الضرر داخل البلاد. قبل أشهر اشتعلت إيران بالكامل في وجه النظام الإيراني، وذلك بعدما توفيت الشابة مهسا أميني على يد شرطة الأخلاق بعد اعتقالها في إحدى ضواحي طهران بتهمة ارتداء ملابس غير مناسبة. حادثة وفاة مع أوضاع اقتصادية مزرية وتضييق على الحريات أدت لحدوث الانفجار في وجه نظام المرشد، ورغم رد قوات الأمن بالقوة والقتل وقطع الإنترنت على البلاد بشكل صارم، إلا أن الاحتجاجات لم تتوقف
بل استمرت في الاشتعال أكثر مع اتساع رقعتها بشكل واضح في مختلف أنحاء البلاد. ومع استمرار الاحتجاجات بدأت الأصوات المؤيدة لها تخرج تباعا، وكان من بينها صوت فائزة رفسنجاني التي اعتقلت عدة مرات في السابق والتي ظهرت لتكشف الفساد داخل النظام. رفسنجاني أكدت في تصريحات متتابعة أن عدو الشعب الإيراني هو في الواقع في إيران، في إشارة للنظام الحاكم هناك، وكشفت عن الملفات التي لديها والتي تدين أغلبها النظام وتعامله مع الشعب الإيراني، حيث ذكرت أن هناك أكثر من 5000 حالة اختلاس على الأقل سجلت في البلاد في الأشهر الأخيرة، وأن حجم الاختلاس ارتفع بنسبة 300% في إيران. كما كشفت عن هروب رؤوس الأموال من البلاد، إذ قالت أن 18 مليار دولار من رأس المال تغادر سنويا من البلاد، والسبب يعود لتضييق النظام وتدهور الأوضاع الاقتصادية، والتي قالت عنها أن 80% من الإيرانيين في الوقت الحالي غير قادرين على توفير الغذاء الكافي، وأن 40 مليون إيراني بحاجة الدعم الحكومي والمساعدة الفورية. وتحدثت فائزة أيضا عن هروب الرياضيين من إيران، حيث قالت أن ما لا يقل عن 61 رياضيا وبطلا وطنيا في إيران تقدموا بطلبات لجوء في دول أخرى هربا من النظام. أما عن الاحتجاجات الأخيرة فقد كشفت عن موقفها الرسمي من خلال تسجيل صوتي حصلت عليه إذاعة راديو فاردا، والذي قالت فيه أن السلطات تحاول تصوير الاحتجاجات على أنها أعمال شغب، لكنها في الحقيقة احتجاجات شعبية وعارمة. كما دافعت في التسجيل عن المتظاهرين وأنهم يواجهون عنفا مفرطا من قبل قوات الأمن الإيرانية، ما يجبرهم في بعض الأوقات على الدفاع عن نفسهم. تلك التصريحات والمواقف كلفت رفسنجاني العودة للسجن من جديد، ففي أواخر شهر سبتمبر قامت الأجهزة الأمنية باعتقالها من جديد. وقال متحدث باسم السلطة القضائية أنها رهن الاعتقال ولديها سجل جنائي سابق، لتتهم بعد ذلك بالدعاية ضد النظام، ويحكم عليها بالسجن 15 شهرا مع عامين من العقوبة التكميلية التي تمنعها من السفر خارج البلاد أو القيام بأي نشاط عبر الإنترنت، لتصبح بذلك الآن صامتة خلف قضبان سجون خامنئي، ولا يعرف متى تظهر من جديد، على الرغم من أنها ابنة ذات النظام وتملك وعائلتها تاريخا طويلا معه. لكن وعلى ما يبدو أن كل شيء مسموح في إيران إلا قول الحقيقة.